كيري une confiance كبيرة في روحها وابدعت اليوم بصراحه، و elle a su mélanger بين الشرقي والتونسي والفولكلور، معناتها un programme très varié، consistant vraiment. بصراحة ابدعت الليله، بصراحة نقول من احسن الفنانات مش في تونس، في العالم. صوت ممتاز كبير برشا، مش خاطر ال parrain تاعها انا راه، هذه حقيقه. معناتها هي برهنت على هذا من اللي صغيرة برشا، معناتها الناس الكل عرفنا اللي هي باش تطلع قدرة ربي فنانة كبيرة، ومازال المستقبل قدامها، وإن شاء الله تعطي أكثر.